اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. عملت الفراخ النهارده بطريقه جميله جدا، عجبت اولادي قوي قوي وعجبت زوجي، فانا قلت ازاي ما ينفعش، لازم اوريكم الطريقه، ورحت منزلاها على القناه. طبعا كلكم ما شاء الله ستات بيوت شاطرين وممتازين، بس كل واحد عنده طريقه غير التاني، فانا حبيت اوريكم طريقتي علشان تقولوا لي رايكم. انا طبعا عملت الفراخ وخطوه بخطوه معاكم قدام الكاميرا، ورحت شويتها بالفرن بالطريقه دي. عايزين تعرفوا انا عملتها ازاي؟ حطوا لايك وتعالوا شوفوا احنا عملناها مع بعض ازاي. بصي بقى يا ست الكل، انا رحت جايبه الفرخه، وقلنا بقى ايه ما فوتش ولا خطوه معاكم، نعمل كل حاجه مع بعض، وقلت اقطعها معاكم قدام الكاميرا، ونعمل كل خطواتنا مع بعض، ونكون مع بعض خطوه بخطوه. بدأت ان انا اقطع الفرخة، بس عايزة اقول لكم حاجة، يا ريت اللي اول مرة يشوف قناتي ما ينساش بالاشتراكات ويفعل الجرس علشان يوصل له كل جديد، وكومنتاتكم الجميلة ربنا ما يحرمني منكم ابدا، ونفضل مع بعض على طول، ولايكات كتير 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 علشان القناة تفضل معاكم. خلاص كده شلت العضمايه بتاعه الظهر، وقطعت الصدر لجزئين، وبدأت ان انا اقطع الورك برضو، هشيل العضمايه بتاعه الورك، وهقسم الورك لنصين. بس كده قطعت الفرخه بالطريقه بتاعتي. بس عايزه اقول طبعا الجزء دوت انا ما بحبهوش خالص، بحس ان هو بيعمل زفاره، وما بحبهوش خالص في الفرخه، فانا ايه بشيله وبرميه، ما بحتاجهوش خالص. وهبدأ ان انا اقطع الفرخة زي ما انتوا شايفين معاكم خطوة بخطوة. خلاص كده قطعت الوراك وقطعت الصدور. خلاص كده خلصنا تقطيع الفرخة بالطريقة اللي احنا حابينها. اروح اغسلها كويس جدا جدا، وانقعها في المحلول شوية، وبعدين اشطفها علشان نعمل الطريقة مع بعض. انا حطيت الحلة على النار، ونزلت بقى بايه بصلاية كبيرة، فرمتها في الكبة، فرمتها لغايه ما انا عايزه. طبعا انا دوت الحجم اللي انا حابه اعمل البصلايه بيه، علشان تشوفوا احنا هنعمل الفرخه ازاي. فرحت فرمت البصلايه وقرن فلفل حار كده، وقلبتهم على النار في الماده الدهنيه بتاعتي. انت حابه تحطي سمنه براحتك، حابه تحطي زيت براحتك، زي ما متفقين يا حبيبتي. إيه اللي متوفر عندك في البيت اعملي بيه. وبدات انزل بالتوابل، عباره عن ايه فلفل اسود، توابل فراخ، والتكاية الجميلة بتاعتنا معلقة من السكر. السكر دوت بيخلي طبعا الفراخ واللحمة زي السكر، فانا بضطر ان انا احط معلقة من السكر واقلب فيها الفراخ. اعمليها ومش هتندمي. واما بتيجي تقلبي الفراخ في وسط التوابل وفي وسط ومع السكر دوت، بيخلي الفراخ واللحمة زي السكر. انا طبعا ما بحبش اكتر من التوابل، انا بحط التوابل اللي انا بحبها وبس، مش بكترها. وهبدأ بقى احط الفراخ اهيت. طبعا انا ما حمرتش البصله ولا دبلتها، انا حطيت البصله بس وقلبتها في التوابل. وبدات ان انا طبعا الفراخ كنت غسلتها حلو جدا ونقعتها في المحلول كويس جدا. وبعد ما غسلتها رحت شطفتها تاني، ورحت نازله بيها على ايه على البصلايه وقرن الفلفل الحار والتوابل اللي انا حباها. وهبدا اقلب الفراخ كويس جدا. لازم ان انا اقلب الفراخ كويس جدا، ليه بقى؟ علشان تتشبع بالتوابل والطعم الجميل اللي احنا حابينه. وطبعا الفرخه لما تقلبيها في البصلايه وقرن الفلفل والتوابل دي بتدي طعم روعه. فانا حباك ان انت تقلبيها في البصلايه وقرن الفلفل، بتبقى جميله خالص. فانا قلبتها كويس جدا لغايه اما انا حسيت ان هي اتشبعت بالبصلايه والتوابل. بصوا كده التوابل نزلت الزيوت بتاعتها ازاي، شايفين ملاحظين؟ بصوا الفرخه نزلت الدهون الخفيفه اللي كانت فيها في الحله ازاي. بصوا دي هتعمل دسامه جميله جدا جدا للشوربه. نزلت بالميه، بصوا ما شاء الله الشوربه عملت دسامه خفيفه خالص. تعملي بيها اي حاجه. غطيتها وسبتها تستوي، وبعد ما قربت على السوا حطيت الملح بتاعها، وبدات ان انا خلاص كده استوت وخلصت. وبعد ما خلصت الفراخ طلعتها في القارب دوت. جبت بقى شوية الصلصة الصغيرين دولت علشان نعمل بيهم، هنشوي بيهم الفراخ. هنشويها ازاي مع بعض؟ خليكم معايا وشوفوا. بعد ما جبت الصلصة بتاعتنا رحت جايبة التوابل. ايه هي التوابل بقى؟ هقول لكم دلوقتي. هنحط القارب كده على جنب ونشوف التوابل عبارة عن ايه. توابل فراخ، فلفل اسود، كمون، شوية سكر وشوية ملح، ونزلنا بيهم على الصلصة، وهنبدأ نقلب كويس جدا. لازم نقلبها كويس جدا جدا عشان الصلصة تتشبع بالتوابل وتدي معانا النتيجة الجميلة اللي احنا حابينها.
خلاص كده قلبنا التوابل بالصلصة والصلصة بالتوابل وخلاص. هننزل بالصلصة على ايه؟ على الفرخة بتاعتنا. لازم نخلي الفرخة تتشبع بين الصلصة بتاعتنا علشان لما نيجي نشويها تدينا نتيجة جميلة خالص. لازم نتأكد جدا ان الصلصة ديت بقت اتشبعت كل الفرخة بيها من فوق ومن تحت، وقلبتها في الفراخ ورحت حطاها بقى، نزلت باللي فاضل من الصلصة على الفراخ من فوق، ورحت اخدها بقى خلاص كده حطيتها في الفرن. ما شاء الله، بصوا الجمال، بصوا الحلاوة، بصوا اللون. لا انا بصوا مش هقول لكم شموا الريحة طبعا لما انتوا تعملوها بطريقتي هتشموا الريحة، هتبقى روعة. والطعم كان جميل جدا. اتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رايكم في كومنتاتكم الجميله. بس كده خلاص خلصنا احلى فراخ مشويه بحاجه سهله بسيطه جدا، بعد ما احنا سويناها على النار وعملناها وشبعناها بالخليط او التوابل والطعم الجميل. حبيت اوريكم انا بشويها ازاي على طريقتي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ويا رب اكون عند حسن ظنكم، واللي نسي اللايك يحط اللايك، وانتظروني في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.